مرحبا guys، كيفكم؟ اليوم بدنا نعمل كرت أعياد الميلاد. أول شي لازم نجيب ورقة ومقص ولزاق، وهلأ بدنا نعمل كرت. نعمل أول شي هيك هيك بنعمله، وبعدين بنقص هاي. وبعدين بنفتحها بتصير هيك، وبعدين بنعمل رد هيك هيك، لازم يكون عليها خط هون وخط هون. وبعدين بدنا نعمل هيك، بدنا نعمل هيك، وهلا بدنا نلزق هون وهون. هلا بدنا نقص، وبعدين بدنا نحاول نلزق هيك، ونلزق من هون. وبعدين تعملوا هيك، وهي صار عندكم كرت، وفيكم تحطوا شو ما كان جوا، وفيكم تكتبوا happy birthday. وهلا عملت له قلب، وهلا بتاخدوا الورقة يلي ضلت، إذا بدكم فيكم تقصوها بالنص مشان توسع الورقة هيك، يعني تحطوها بقلبها، وفيكم ترسموا شو ما كان. أنا رح أرسم شجرة، شجرة أعياد الميلاد. وهيك رسمتها، وفيكم بعدين تحطوها بقلبه، بقلب الكرت. وبعدين تسكروه. اعطيني الشنطة. هلا بدنا نحط مصاري. وهي المصاري بدنا نحطها هون. خلينا نحط كمان، عادي عادي. وهيك بيكون خلصنا، ويلا bye. استنوا استنوا، ما خلص الفيديو، لازم تحطوا like و share و subscribe، ولا تنسوا توصلوني للمليون مشترك. و bye.